مساء النور يا وجه النور، يا غزالي يا دلالي. Bien sûr راني جاي عندكم اليوم، غادي نديك تحوسي، غادي تفوتي شهر العسل في باري، وغادي نزيد نديك عند صاحبي عزيز صحراوي عنده restaurant ميامي، غادي تاكلي وتشربي وتتقلش. كاع النساء اللي فوق ارض ربي ما يجونيش اللي نبغيها انا، اللي بغيها قلبي بيضة. هودا يتكلوا عليه عساس تاع الدار خلاها وروح. ياه هاو دروك انا كيما دروك انا وين نقدر ناكل صباطي ولا نبشش روحي ولا كي ندير دروك انا. ياه هي تبراديها. اسم محمد بيتو كنا رمضان ولا كيفاه؟ الحاج راك لاباس؟ هذا الحاج درك هذا وين بان لك اللي كنت فلو كنت ابل ماسكي كنت ديسباري كاع، هذا وين بان لك الحاجة؟ فهميه فهميه. ما ديرش عليه بوها راه مقلق شوية. هذا هو السبع اللي قلت لك عليه. السبع نشوف غير البع، وراه السبع، هذا السبع هذا. هذا هو السبع. علي بن علي ولد علي. الله يرحم الشهداء. مدير شركة. 4 الوطن. الله يبارك. زيد. 4 فيلات. زيد. و4 نساء. 4 نساء ما قلتيليش. هذه هي الرابعة إلى قابلة العمر. أني قابل. تسمى هذا جارتي مرتي، هذا grossesse تاع نساء. شراو الصلاة 4 وكما يقولوا التالي زهرو عالي الحاج. هادي الليلي هادي الليلي. انت يا قدرك ديما عالي. والله انا مليحة وصلت قدامنا يا غزالي. سامحيني مليحتي الغريان تكون ما تقلق انا حاشم باصي. الشومبرا يلعب يتباصيني. ندخلوا في الموضوع سي كات. اللي تطلبوه مقبول. انا بعشق حبيبه راني مهبول. مقبول. وش نقول؟ كما يقولوا الناس. جبت لي ميزان تاع الضوء تاع الماء تاع الغاز. خلينا برا. شحال عمك الحاج كيبغي يزعق معاك؟ ولا لا نزعق ولا زعق واحد يعس في بلاصتي. نعم. على بالي بلي ندخل في القلب. شا قلتي فيها يا الغزالة؟ وجيت تدخل في القلب. تما تخش في الكوستيم تدخل في القلب كارديانك. شوف نسيبي العزيز راها عندك، انا ما نتشرط وانت ما تفرط. C'est bon رانا متفاهمين. نقراو الفاتحة. شكون انت جاد هكا؟ شكون انت؟ اه؟ انت شكون؟ انا بوها. انت شكون؟ وانا مول الدار. الميت حيا؟ قلت لي مات لا؟ راك هنا يا خاين الدراري. اهو اهو لا اله الا الله لا اله الا الله لا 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 اله الا الله. يا درا دكتور. C'est pas grave الحاج. مشرمل مزرق مدقدق طاح بالكم هذا الحاج. يا ودي شطر مضطر الله. L'ampoule راهي ترمش عندكم الحاج. واه l'ampoule راهي ترمش، خاطر عينيك راهم يقطعوا. تفضل دكتور تفضل تفضل تفضل. O B C D E. جاتك فوزية. راجلي ميت. عطيك موت ان شاء الله. راجلك ميت. زرقوا لي عيني. يا ويلي هاو كي راك تحس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكون جارتي فوزية؟ يا انا ابوك. ابوك. قول لي وش قلبت بك؟ طبيب قال لك مريض كور رمضان. يا ودي كور رمضان انا نصوف في بلاصتك. جبت لي تفاح، جبت لي banane، جبت لي يايوت، ما جبت لي والو. بكري مريض كان يجيبوا له كل الخير والخمير، درك مريض مني مرض يجيب لك سوده باش تعيط للناس بلي راني مريض، ما جبت لي والو. bouillasson في بلاصتي، bouillasson في بلاصتي، bouillasson في بلاصتي. الو. بعداك بكرت من الصلاة direct، وكذا سيدنا رمضان اللي يحرودي راه باغي يهرب. اللي هربت منها طحت فيها، ياك هذا وين دخلت؟ حنبوك ارواح، ما تخلينيش وحدي، تعرفني نخاف من الظلمة، déjà قلبي راه يخبط واني مريضه، راك باغيني نموت بيك نتونس وانت اللي تنور لي داري. يا ودي تو نجي ننور لك دارك، وإلا متي ننور لك قبرك، ونزيد ندير لك في قبرك climatiseur، يا وغير موتي. جارتي ولدها داوها لها وغزالة زوجوها وابوها خرج من الحبس. ولدها داوها لها وغزالة زوجوها وابوها خرج من حبس الفريدة وين راها؟ حرودي ولدي. صباح الخير حاج نور الدين. غاية لاباس الحمد لله. ما كان والو. لا انا يسموني الحاج satellite، بس انا مليح نعرفك انت باللي مقلق. مقلق انا، مقلق انا، مقلق. شكاي الحاج، شكاي الحاج. قطعوا لي الضوء. لا. قطعوا الماء. يا ودي لا. طب تقول لي l'auto، l'auto مازال ما شريتش. هاودي اصبر شوية. شكاي الحاج انا منرفي الحاج. هاودي وانا جيت عندك انت منرفي. تقل موازينك غيب شوية وغادي نقول لك اشتكي. انتقل روحي غيب شوية. هاي شكاي. شوف واه. انا امام الله. واه. انا امام الله. واه. شفت واحد براني راه في دارك. في داري. وما تقلقش. ما نتقلقش الحاج. صح. كاش حاجة اعتنصي، كاش حاجة ولا حاجة عيط لي انا ويكون غير الخير ان شاء الله، غير الخير يا ربي، غير الخير. ما نتقلقش الحاج. ما تقلقش. نكالمي روحي الحاج. صح. الحاج راك témoin. اودي لا بغات ثلاثة تاع témoin معليش. ماشي خوها ولا فاميلتها ولا لا. انا ما نعرفهاش، انا من داري قبل والله. نروح انا، نروح روح روح روح. ما نتقلقش، ما نتقلقش. يا رب الله يجعل دمه يبرد، الله يجعل ساكه. وانا قلت له وندمت، الله يجعل ساكه ان شاء الله يا رب. شتي النية والحيلة ما يتلاقوش. راجلي نية بالبزاف. بقى ما تزغلش، بقى ما يزغلش. حكمتوني في la grande، ها حكمتكم في la grande. كاميرا مخفية، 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 كاميرا مخفية. قولوا لي كاميرا مخفية. جاري راك شاركت في الكاميرا المخفية. trois fois يتوني عندي كاميرا مخفية عمرها ما فاتت في التلفزيون، jamais والله العظيم. كاميرا مخفية، كاميرا. يقول لك.